ايه اهلا وسهلا، مرحبا، يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. قربوا، مرحبا بكم. يا تقول لهم اللي ما يتفرجش الفيديو هذا ما يتلاش. ما ودي اللي ما جاش اليوم. ما يتلاش. يجي. ما يتلاش يجي. غدوه. ايه. نبداو بال Edis. هيا نبداو بال matériel تاعنا هذا اللي نعرفوه. هذا ال matériel يا جماعة الخير اللي راكم تشوفوا فيه كاع هنا حاضر عندي، هنا حاضر مريقل. للبيع. حاضر للبيع. carte grise. ايه كاع carte grise وكاع تينا باسمي اللي حاضر. الكروسه اللي تلقاها هنا عندي كاع حاضره ومرحبا بكم. صح. احنا ما نخدموش رزق الناس، ما تجيش تخلي ما كاش الكروسه اللي مخليها مولها عنده، هذا كاع رزقنا. اللي يحب يجي يلقى carte grise واجدة يعيط لنا احنا. أيوة. مرحبا به. واي وقت. في اي وقت. صح، نبداو بهذه. عندنا ال Edis هذه عطاونا 120 مليون، البيع تاعها من الاخر 125. عندنا هذه هاي وين بعدها تشوف اليوم نقولوا الاسوام على خاطر الاخرين كاع تقريبا رانا مصورينهم ودايرين كاع التفاصيل تاعهم. هذه 58 مليون، هذه اللي حداها هذه 85، هذه وين 70 مليون، هذه 70 مليون. شو عطاوك؟ un quatre. un quatre 16 valves. هذه هي وين 70 مليون، ميكانيك ما شاء الله، ضرب l'accident ما فيهاش. عندنا هذه هي وين 92 مليون، الصايل 92 مليون فيها مساعدة. عندنا هذه عطاونا 75، عطاوها لنا والبيع 85. 206 اللي صورناها لكم البارح. هي اصبر في مفتاح ولا لا. لا، دايرة veilleuse، رانا سا veilleuse. هذه يا جماعة الخير هذه البيعة تاعها 85، عطاونا 75. عاد يزيد مازوت. ايه بصح كي تجي عزيز المشاهد تقلبها زين تقنع وتفرح وتعرف اش راك مادي. هذه هي وين 75 مليون، هذه 75 مليون essence نيسان ميكرا. يا وراها راحت. هنا. ايه راهي اللور symbole، ذاك روحوا لل symbole. هذه 75 مليون، هذا راه essence. هاي صبيغه d'origine تاعها، كلش d'origine تاعها الله يبارك. هاي اللي يحب يجي مرحبا به، واللي حاب يستفسر عيط لنا في الهاتف على اي كروسه يستفسر عيط لنا في الهاتف. صح كاين symbole هذه، وعندنا ال R19 هذيك 45، عندنا ال 405 هذيك راهي وين نحسبها لكم الاخر تاعها 58. وراه هذيك 58، هذيك 58 باينة معروفة، وهذه 45 وفيها المساعدة. صح يا بويا روح ليا. عندنا ثاني symbole تاع خوينا، هذه تاع خوينا راه جانا من بعيد وقلنا راني نبيع. هاي عنده هذه 0 0776 82 63 76. هذه راهي عندنا ثاني هنا في عين والسراء، اللي يحب يعيط له راه هنا في عين. وصبيغه واش فيها؟ نص السطح، فيها نص ليل تحت، النص ليل التحتاني، الباب اللي من هي ولا اللي من هي، الباب وال من هي، وفيها نص او با ولا اللي منه ونص كاب. فيها masque avant ونص سطحه ولا l'arrière؟ مش masque avant، masque avant ما كاينش لي راس، ما كاينش. يا راجل قلت لي كاين capot aile. لا الليل والباب ولا اللي منه، وفيها شوية في اي في ال capot. هذه هي قال لكم فيها شوية منه وشوية منه وشوية من هي. هذه كريسه قال لكم الميكانيك 10 على 10، الميكانيك 10 على 10. افتح لي capot يا درج، يا درج افتح لي capot، الله يفتح لي. هاي هذه راها تاع الدراجي اللي يحب يعيط له عليها. قال لكم فيها هذا l'aile وشوية في ال capot وشوية في l'aile الاخر وشوية في الباب هذا وشوية في l'arrière وشوية في السطح، كاع شوي شوي. شغل هذيك الطابله تاع المايده تاع رمضان، شوربة بوراك. هذه راه عندنا هنا قال لكم ميكانيك 10 على 10. الغاز فيها، قال لكم الغاز فيها، الغاز قال لكم فيها، الميكانيك خيرات ربي، الطريق المشي قال لكم صلاة النبي un quatre. القصعه تاعها زينة. ايه اللي زال l'arrière ما كانش. هاي هاي خيرات الله يبارك. القصعه قال لكم خيرات ربي اللهم صل على الحبيب. فيها قريش هنا ماهيش اللي ضارة. القرعة الغاز 2021. هاي اللي يحب يجي، اللي خاصته سيارة مرحبا به. هذو اللي عندنا كرارسنا، هذو اللي عندنا اللي يحب يجي مرحبا بكم. خريدات تاعنا ومرحبا بالجميع. عندنا ايه شانه، كاينه الشانه. ايه روح الشانه قبل نشوفوها. عندنا الشانه وعندنا كيو كيو الداخل، وعندنا برا راه مازال ما جبناهاش اللي هي تويوتا كورولا. هي وعندنا كليو فراشه 2011 مازوت ثانية مازال ما جبناهمش. هاي هذو الخريدات اللي عندنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. واش تقول من الاخضر؟ يا اخو مرحبا بهم. ايه اي وقت. صح، والسلام عليكم.